بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم 3 مايو 2020، إن شاء الله الناس الكل تكون في صحة جيدة وبخير وبهنا. عندي سؤال ديما يتعاود لي في الباج ويتعاود في الشان يوتيوب ويتعاود في كل بلاصة، أنا وعدت باش نجاوب عليه. إن شاء الله اليوم باش ناخذوا العديد من الأسئلة هكا ونجاوبوا عليهم اللي هو فيما يخص البرمي، ومش كان الرجل برك، الرجل والمرأة باش نجاوبوا على عديد من الأسئلة. اسكو تعمل برميك قبل ما تجي، تعمل برمي للمرأة، المدام معناها اللي يكونوا كوبل، المرأة تعمل برميها قبل ما تجي أحسن ولا هنا خير ولا غادي خير في بلاد خير. نفس الشيء بالنسبة للرجال وكيفاش يتعمل البرمي إن شاء الله. ومش نزيدوا نجاوبوا على لي كيستيون تاع السيمي رومورك. البرميات عديد جميع اصناف، معناها الاصناف الكل اللي كيفاش تعمل المعادله ولا تخدم بها ولا ما تخدمش بها. دونك بارتاج وجيم للفيديو، الناس الكل تقعد معنا، جيم وبارتاج وفعل الجرس لتشجيعنا واثباتنا ورا الكاميرا. وميرسي بوكو، يعطيكم الف الف صحه اللي هذا، وتابعونا للاخر. خلينا نحكيو بالاخر المشكله نتاع البرميه ذي نفضها كريمون ساعه. انا مش نحكي بدرايه وبعلم، لازم يكونوا في بالنا. انا يا اخي كنت في تونس، كنت عبد الرزاق البرهومي، كنت في تونس نعلم في السياقه، كنت في دومين السياقه، وكان البوست نتاعي بالاساس، وعلمت في العديد من المدارس والعديد من الاماكن والعديد من الولايات، وشعر قد شعر راسك اعطيت برميات في تونس ولا. دونك قاعد نتكلم درايه، مالا انسان متمكن. وعندي بخلاف اني كنت معلم ونعلم، وكان البوست نتاعي معلم قانون الطرقات، لا لشيء خاطر فيه اكثر فلوس، نعلم قانون الطرقات. وكنت كي نعلم قانون الطرقات في المدارس نتاع السياقه كانوا يعيطوا لي المدارس الاخرين. فما مدارس قبل 2004 كانت من غير الشهاده، كانوا يعيطوا لي المدارس الاخرين باش نكون الوزن الثقيل السيمي رومورك ونكون الكار، وكان خاطر المعلمين اللي يخدموا معاهم يخدموا في صنف با في التوريزم، وهذا معلوم ومعروف عند الناس الكل. خاطر يبدا يعلم في صنف با ما نجمش يعلم سيمي، ما يكونش عنده سيمي ما يمشي يعمل اوتوريزاسيون. اما انا اوتوريزي والفضل للربي ولسي عبد المجيد النقاتي اللي قريت عنده في سونتر متكون في السونتر معناها التكوين المهني اللي تخرجت منه، معناها اللي خذيت منه برمياتي وخذيت منه الدنيا كل. هذاك اللي علمني باش علمت، باش انا اون باراليل قعدت نخدم ونقري ونعلم، وباش نجم نعيش، وباش نجم حسنت النيفو دو في نتاعي، وباش نجم عملت الثوره العائليه وليس الثوره معناها الدوليه. دونك معناها انا نتكلم درايه، عندي برمي سيمي عملت المعادله وجبته معايا، وعندي تولي برمي مسكرين وعلمت السياقه في تونس. هذا بالنسبه لتونس. بالنسبه لهنا مش نشوفوا انا كي جيت لهنا شنو تنجم تعمل به البرمي وفاش يصلح لك ولاش البرمي. بالنسبه للبرمي سي حاجه نيسيسير، حاجه باس. اما انا راني ريت برشا ناس لهنا ما عندهمش برميات، برشا عباد يقولوا ما يعملوش برمي خاطر يستعملوا ترونسبور كومان ويستعملوا حاجات وكذا، ما يحبش يعمل برمي. علاش؟ خاطر شاك اني يخلص على البرمي نتاعو. مثال انا جاتني يظهر لي دو برمي، انا عندي 184 دولار، معناها 184 ولا 100 200 قريب 200 دولار يلزمني نخلصهم. معناها شاك اني بخلاف انك تخلص البلاكه وكل هذيك حاجه. اما نحكي على البرمي هكا تخلص الفرين تاع البرمي نتاعك. اذا كان عندك صنف، اذا كان صنفين مش تخلص على صنفين. باهي اذا كان انت جبت البرمي نتاعك معاك لهنا، البرمي اول حاجه واول كيستيون بالبوند العريض باش نفهموه، راهو ما يجيبش لكندا، باش نبدو متفاهمين. راهو ما فماش عبد عنده برمي سيمي رومورك ولا سيمي مدرشنيه ولا كار، راهو البرمي هذاك انت ليس مؤهل باش تصب دوسي لكندا، خاطر يحبوا ان ديبلوم. وبيان باش انا ما نظلمش الناس، فما لي سالون دومبلوا اللي تنشروا في العالم ويجيو يعملوا دي زونتروتيان ويجيبوا العباد ويعملوا لهم تكوين في السيمي ويدخل يخدم، معناها ما عندهم حتى مشكله. باش انا ما نكونش معناها نهز ونحكي وفي حكايات ما يتقالوش. هذا هو المعلوم انهم راهم دو طون زون طون يعملوا كل مره، يعملوا ديما هما لي سالون دومبلوا ويجيو للعالم للدول ويعملوا اونتروتيان. فما ناس يبدا عندهم متكون في الخدمه الفلانيه يقولوا لا انا عندي سيمي نحب نخدم سيمي، يجيبوه يعمل فورماسيون لهنا تكوين ويلزموا يعمل فورماسيون تكوين نمبر 2. تو نقول لكم بالخطوه تبعونا للاخر ان شاء الله. حتى كان الفيديو جا طويل شوي افهم الوضعيه ذي. وميم حتى اللي ما عندهمش برميات، ميم حتى الناس اللي جايه وعندها برميات وجايه في خدمه اخرى، اقعد اتفرج للاخر. مش ينفعك الفيديو هذايا ومش ينفعك برشا كلام باش نقولوا على السياقه. ان شاء الله المره الجايه نحكيو على الشريان الكراهه.
فوالا كي تجي انت بالبرمي نتاعك لول التوريزم صنف با اللي هو الصنف با، مش تجي لهنا عندك البرمي. انا مشيت قبل ما نجي فما اداره في بلادكم تعمل لك البرمي انترناسيونال عالمي باش تسوق به لمده عام. الا كندا تقول لك تسوق 3 موا، اول ما تدخل تسوق 3 موا بالبرمي نتاعك نتاع ليترونجي، ومن بعد تمشي تعمل المعادله كيفاش تمشي تعمل معادله، تعمل بون كي تبدا برميك جايبه معاك ما يتكلفك حتى شيء، تدخل تعمل انسكريبسيون في الانترنت اون ليني، تخلص 11 دولار 11 دولار باش تعمل ليكزامان تاع الكود، تخلص 11 دولار تعمل اكزامان دو كود لا روت. كي تعمل اكزامان دو كود لا روت، الامتحان اللي هو فيه 4 امتحانات، معناها 4 انواع، فما على 20 سؤال وفما على 32 سؤال وفما كذا، وتجيب مثال في 32 يلزمك تجيب جو كروا 26 تنجح، في 20 يلزمك تجيب 16 وبيان 18 تنجح. دونك عندك 4 اكزامان تعملهم ميم في نفس الوقت هما على نفس الاورديناتور تك تك، معناها ما فيهم حد شيء، سي فاسيل. ما تقولوليش راك انت تعلم في السياقه ولا كذا، راهو فاسيل راهو ساهل ومانيش قاعد نقول لكم في حاجه صعيبه، ماهيش صعيبه برشا، ساهله. تنجم انا قاعد نهبط فيه، تنجم تاخذ الكود وتشوفوا اون فرونسي تك تك تك، حتى بالعربي تنجم تعديه، رد بالك حتى بالعربي كي تحب تعديه بالعربي تعديه، ما عندك حتى مشكله. انت تطلب تقول لهم حط لي بالعربي خاطر مازلت كي جيت ومازلت مانيش كذا، تنجم تعدي باي لغه كانت البرمي نتاعك. هذايا بالنسبه للغات وكيفاش تعديه وقداش تخلص. 11 دولار تخلص 11 دولار تعدي ليكزامان نتاع الكوندويت، من بعد نتاع الكود، سامحوني نتاع الكود، بعد تاخذ الكود، بعد تمشي تكري كرهبه. فما كراهب قدام السيرفيس دومي، تاخذ ساعه الدات نتاعك نتاع السياق، يعطيوك يقول لك راك مش تعدي لك كذا كذا. كي مش تاخذ دات نهار الامتحان بالضبط، تجي تمشي للسيرفيس دومي يقولوا لك برا امشي اكري كرهبه، وجايب لنا الورقه تكري كرهبه. فما كراهب يكريو فيهم غاديك، وفما لوتو يقول تكري، بحكم انك انت عندك خبره وتسوق وما عندكش مشكله مع التعليم. دونك هذا هي تو الصنف اللي عندهم برميات باش نحكي عليه، قاعد نحكي عليه. دونك تمشي تكري كرهبه ب 50 دولار، ويجي انجينيور تهز البلاكه، يحطوك البلاكه من الفوق ويطلع معك انجينيور، تمشي تعدي دور يمين يسار يمين يسار، ما فيها حد شيء. معناها تعمل الكرونو، هو قديمه شويه الكرونو، مش كيما في تونس عندنا باركينج ومارشاريات، لا الكرونو يجيبك بزوز كراهب ويقول لك اعمل لي الكرونو لهنا، تعمل لي الكرونو. والناس اللي قاعده تسوق معناها ما عندها حتى مشكله، ما عندها حتى اشكاليه في المشاكل هذوما، بقدر تربي لاباس وما عندك تاخذ برميك وتروح على روحك. هذا البرمي نتاع الصنف الاولاني اللي هو الصنف با، اللي عندنا احنا صنف با، تاخذ البرمي باش تسوق الكرهبه، باش تولي تسوق كرهبتك نتاع العائله. توا باش نتعداو للصنف الثاني. باهي نشوفوا المراه العبد اللي جايب برمي كيفاش يعمل، واللي ما عندوش برمي اصل ومش يجيب له برمي يقول لي يا عبد الرزاق يا سي برومي اسكو انا نعمل برمي وبيان نجيب في كندا نعمل تو فلوس ومغسوله. نقول لك لا يا اخي، كان انت ما عندكش برمي برا اعمل برمي نتاعك تو، واختي كان انت ما عندكش برمي بري اعمل البرمي زاد نتاعك تو. امشي الناس الكل اللي يمشيو يعملوا البرمي، الناس الكل معناها كلمة راهو تو نهار نعملوا فيديو على كلمة برا وندرى شنو، راهو فما في خواتنا اللي زالجيريان، خواتنا اللي نحبوهم برشا، ولادنا وحنا عائلة برك، ما كلمة برا عندهم تو نحكيو نهار إن شاء الله على كلمات معناها مفاجآت بالجملة، هما غير أنا ما نحكيش فيه مفاجآت بالجملة والحمد لله، باش الكلمات اللي ما نعرفوهمش كيفاش يدخلوا بعضهم. هي هذه الثقافة معناها العالمية، كيفاش لازم نكونوا نكسبتيو بعضنا، والكلمات كلنا معناها النية نتاعنا صافية. دونك الناس الكل على كلمة برا دي، الناس الكل تمشي تعمل برمي، الناس الكل تمشي تعمل برمي. علاش؟ خاطر انت كي تجي لهنا كان انت عندك برمي الطريقه قلتها لك 11 دولار تك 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 تعمل معادله، كان انت ما عندكش برمي كيفاش مش تعمل؟ مش تمشي لاحدى مدارس السياقه وتخلص 100 دولار وتعمل لانسكريبسيون في السيرفيس دومي ويعطيوك ان برمي دابرونتيساج وتبدا تتعلم في السياقه، تتعلم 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 وتخلص، تتعلم وتخلص، تتعلم توصلك 700 ناس 700 ناس 800 دولار، تتعلم كل مره تصب 100 دولار، 700 و 800 دولار معناها بري في معناها بري فيكس. كي تعمل انت بالبري هذايا ولا تتفاهم انت وياه معناها موجوده الحالات الوضعيات الكل معناها في حتى مشكله. اما مش هذه المشكله، مش هذه المشكله الفلوس وقداش، لا مش هذه المشكله. المشكله كي انت تجيب لا برمي مش تعمل البرمي نتاعك لهنا، لازم يكون معاك مرافق لمده سنتين، مش كيما في بلادنا حط متربص ولا ذيك من تالي ومتربص من قدام ولا 80 يظل بلاك 80 في اعلى البلور الخلفي من اليمين من اليسار، وفي اعلى البلور الامامي من اليمين. هذايا معنى، وفي العام الاول تنحي البلاكه القداميه والعام الثاني تنحي البلاكه الثانيه. لا هنا لا، يقول لك خويا انت عندك البرمي نتاعك جديد، لازم يكون فما مرافق راكب معاك في كرهبتك يسوق، معناها راكب بجنبك في الكرهب انت تسوق ومعاك مرافق
قديم، البرمي نتاعو قديم فايت العامين. فوالا هذه المشاكل اللي هي قاعدين تطيح فيها العباد اللي يجيو بلا برميات. مش بون الناس الكل تجيب برميات، الاغلبيه شويه كعبات يجيو بلا برميات، اما فما ناس يجيو النساء نتاعهم بلا برميات. والمراه راهو البرمي مهم ومهم ومهم جدا، لازم يكون عندك البرمي رخصه السياقه نتاعك باش تتلهي توكيبي صغارك وتتلهي بصغارك وتهز صغارك وتجيب وكذا وما تشغشمش كذا. دونك المطلوب شنو؟ كان كامراه تمشي تعمل البرمي نتاعك غاديكا، ولا زوج معناها يعمل زوجته البرمي ولا حاجه، يعمل لها البرمي ويفوت المده نتاعو عامين باش ياخذ الاجراءات نتاع $11 ويعدي تك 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 وتبدا تسوق في كرهبتها ما عندها حتى مشكله، معناها زيرو فوت. حتى مام الكرهبه برك نتاع العائله تعملوا لاسيرونس دوبل، مش كيما في تونس ولا كيما في دولنا في الجزائر ولا في المغرب ولا في اي بلاصه. لاسيرونس ميم كرهبه ولاسيرونس دوبل، تخلصوا دوبل خاطر زوج برميات قاعدين يسوقوا فيها نفس الخلاص. زاد في البرميات تخلصوا معناها كل عام يجيك باش تخلص البرمي نتاعك. هذه بالنسبه للتوريزم صنب. توا باش نتعداو للصنف الاخر اللي هو البوالور والسومي، اللي الناس الكل يقولوا لي راهو البوالور والسومي. انا راني عندي السومي وعندي البوالور وحبيت نخدمها الخدمه. اول ما جيت قابلت واحد الله يذكره بالخير وكسر منه الناس قدام الحجام. تعرف انت اول مره واحد جاء معناها قعدت شويه ما حجمتش، مشيت للحجام باش نحجم، لقيت واحد معناها قعدت نحكي معاه شوي، قال لي معناها هما عندهم سؤال هذا سؤال ما عرفش قداش عندك وقداش عندي، وعندهم سؤال ما فهمتش انا. قلت له راني ما زلت انا كي جيت. قال لي شنو تحب تخدم شنو برنامج؟ قلت له فركس نحب انا عندي معناها عامل انفورماتيك، نحب نمشي نعمل بروجي تاع انفورماتيك وفي نفس الوقت راني سيمي مغروم به، نحب نعمل عفسه شركه سوسيتا حكايه كاميون حاجه كيفاش نعمل. قال لي راهو سيمي والله تهمل على صغارك ونفس الكلام معناها تهمل على صغارك وتولي ديما لونج ديستونس، وهنا قاره كبيره معناها ببلاد كبيره برشا معناها اشترى قاره بريسك تمشي معناها تقعد برشا معناها باش ترجع. بالنسبه للسالير، السالير معناها كيف انا ما لقيتش فيه حاجه معناها واو. هذا علاش ما جيت معايا قلت برمي انترناسيونال وما عملتوش. انا من الناس اللي ننصحها يجيب التوريزم نتاعو حتى للمراه. انا ديما نحط سطرين على الكوب لخاطر هي من بعد تقعد انت ترسيك تهز فيها وتجيب وتهز في الصغار وتجيب وتوصي وكذا وتوصلها وما توصلهاش ولازم تكون موجود باش تهز الكهرباء. وهذوما هما الحاجات معناها اللي يقلقوا. كي يبدا عندها برمي ويكون قديم شويه تعمل لك السيركوي وتقول تخدم. فما حويجه اخرى، فما عباد تخدم بالبرمي كي يجيب البرمي نتاعو يخدم به، يقول لك خويا انا ما نخدمش القرايه اللي قريت هذيك ولا كذا قرايه ما نحب نخدم خدمه اخرى مش نعمل شونجمون. ولا يلقى القرايه مش يعمل مثال مش يعاود يقرا قرايه كبيره برشا ولا مش يتعب كي يعاود يقرا ولا كذا. كل واحد ما يقول لك خويا انا باش نخدم تاكسي مثال، ناخذ التاكسيست كي انا مثال عندي برمي التاكسيات خاطر فيهم اصناف هما عندي. اول ما جيت عملته علاش؟ خاطر تستحقوا في حاجات في كذا تستحقوا. ربما انا كيك يا خويا ديما نعمل شايد وبرميات وكذا ونحطهم في الدار هونكا او تضربت منا نحل الباب منها. هذه مون برانسيب وان شاء الله ما نعرفش انا نكون انا نحس في روحي مرتحني البرانسيب هذا. عامل دي ديفيرون معناها اكتيفيتي والاكتيفيتي تسكر نمشي لواحد اخرى نخدم وصغار عايشين الحمد لله والسلام بالعافيه. وان شاء الله ربي يرزقنا ويرزقكم معناها الإصلاح في الراي وحسن الاختيار. دونك انا نقول لكم البرمي كي تجي بك التوريزم باش تعمل سيمي، بالتوريزم باش تعمل تاكسي فاسيل تمشي تعمل تاكسي. كيفاش تعمل برمي؟ مثال باش تعمل تاكسي فما مثال الناس تخدم تاكسيات تاكسي يقرا تو هكا هبطوها لل 150 ساعه يمشي يعمل 150 ساعه يخلص $200 ولا $300 سي با قداش بالضبط ويخلص ويمشي يعمل برمي تاكسي ياخذ البرمي وما يشري كهرباء لحد شيء. يمشي يكري كهرباء ب $400. فما دي سوسيتي نتاع تاكسيستي يكري كهرباء ويصبح يخدم تاكسيست ما عنده حتى مشكله وماهيش في الدوره ماهيش بالدوره كيما في تونس. اتو مومون تمشي تعمل تاكسي تحك راسك في الليل الصباح تمشي تعمل تاكسي مش كيما في بلداننا كل 6 سنين يجيبوا دوره ويخذ عليه وعمار وبالقسم. فهمت؟ وتاكسيات ما فماش معناها النقل العمومي للناس باش الناس تريش كاليتي دو في يخرج يعمل تليفون تهزو كهرباء ما فماش. هذا في بلداننا ومش تقعد هكاك ان شاء الله. انا متاكد منها اللي مش تقعد هكاك مادام التفكير نتاع النقل ونتاع هكاك. لا علينا. المطلوب انك يلزم تعمل توريزم وكي تجيب التوريزم نتاعك باش تعمل التاكسي كي مش تمشي تعمل التاكسي تخلص زاد شويه تك تك وتعمل تاكسي تصبح تخدم. اذا كان عملت تاكسي بروفيسيونيل تصبح تخدم وبيان تاكسي اوبر تصبح تخدم ما عندك حتى اشكاليه. لذا كان وبالنسبه حويجه صغيره بالنسبه للنساء اللي باش يجيو بلا معناها بالبرمي تجيب البرمي نتاعها
وتحب تخدم في دومين التربيه. فما عباد، فما انسان انا نعرفهم يقول لك انا قلقت ما نحبش نخدم في الجاردوري، ما نحبش نخدم في المدرسه، نحب ما تحب نقعد في دومين الصغار، نحب الصغار ونحب نعيش معاهم ونحب ايش يعملوا. فانا ريت نساء برشا، نساء برشا من جميع انحاء العالم. فما اللي عامله كرهبه 8 بلاس وتمشي تعدي صنف اخر اسمه صنف با زاد ب 11 دولار. كي تبدا عندك الصنف القديم جاي البرمي نتاعك هذا الكل سي فاسيل. صنف با ب 11 دولار زاد تخلص، ولا 20 دولار تخلص وتعدي صنف با زيد ساهل ماهل. ومن بعد ما تاخذ صنف با تولي انت مؤهل باش تسوق بالصغار من المدرسه، تهز الصغار للمدرسه وتجيب. تمشي تشري كرهبه 8 بلاس، واذا كانت كرهبه 8 بلاس يعطيوك بلاكه ايكولي تهز الصغار للمدرسه وتجيب. الكرهبه الصغيره تدخل 27000 دولار بارون في العام. ولذا كان انت تحب تكبر شوي وتعمل اكبر شوي، تاخذ معناها نتاع ال 21 بلاس الميني بيس، خاطر فيها نوعين الكار، فما الكار الكبيره وفما الميني بيس. اذا كان تاخذ صنف اللوتاني نتاع الميني بيس مش نتاع الكار الكبيره اللي هو عندنا الدل، وهنا نوع اخر تاخذه ملفوف في صنف. دونك اذا كان انت تاخذ صنف هذاك نتاع الميني بيس تولي تهز 20 بلاصه وموجودين قلت لك هكا برشا. يبدا يعاملوا بالكهرباء ومن بعد يعمل الكار الصغيره للنساء، هذوما يخدموا النساء وفيها ستوبات وشيخه. تمشي الصباح عباره مش توصل صغارك، توصل تخدم دو فواياج والعشيه تاخذ دو فواياج. معناها نهار كامل تبدا في دارك عندك دو فواياج الصباح ودو فواياج العشيه. كي تعمل دو فواياج الصباح ودو فواياج العشيه، كان كهرباء صغيره تدخل 27000، كان كميني بيس تدخل 60000 دولار، 60000 دولار معناها تدخل في ولا بين 50000 و 60000 دولار بالضبط، بين 50 و 60000 تدخل معناها على الكار وتبدا تخدم معناها زيرو فوت. هذوما الناس اللي يجيبوا البرميات نتاعهم. بالنسبه للسوميات، العباد اللي عنده السوميات وعنده سومي بيرمي سومي، كي تجي لهنا تعمل له المعادله تمشي تقرا، تعمل فورماسيون بنومبر دو معين وتمشي تعمل اكزامان وتنجح وتاخذ بيرمي. اما ما فيهوش مشكله كيما في تونس ولا في الجزائر. لا رب اتونسيون راهو هكا صعيب وراهو يلزم اللغه نتاع الشحاله، ما فما حتى مشكله. 1 بلس 1 ايكال 2 والناس الكل تنجح وما فيها حتى فوت. باهي النصيحه اللي الباهيه انه الكوبل اللي جاي يعمل برمي ليه والمرتو، ماذا بيه يكون برمي اقدم من العامين باش يكون لهنا فايتك الاقدميه وفايتك العقد نتاعو باش يمشي يعمل معادله ديريكت يسوق كرهبته. اذا كان عبد مش يعمل برمي لهنا راك مش تخلص 100 دولار وتعمل الاجراءات وتاخذ الابرونتيساج ويقعد عامين عندك مرافق باش تولي انت بروفيسيونيل وتسوق وحدك. اوكي. اذا كان انت عندك سومي تحب تجي لكندا، هذه الحاوس تحب تجي لكندا، راهو بالسومي ما يجيبوكش لكندا. السومي ما يجيبكش، اللهم تطيح في صالون دومبلوا وتحكي مع عرف مباشر ويقول لك ايه انا مستعد نهزك على كاسي وعلى حسابي ونعمل لك فورماسيون كذا. هذيك حاجه اخرى ومعناها موجود مش موجود، موجود الشيء هذا. اما السومي باش تعمل دوسي نتاع ايميغراسيون بالسومي لا راهو ما يجيبش لكندا. بالنسبه قلنا الكوبلوات تعملوا البرميات نتاعكم. ان شاء الله نكون انا ما عرفتش، انا حوصلت هكا شويه على السياقه وحكيت شويه على السياقه. والاصناف راهم فما 3 اصناف، معناها 3 اصناف، فما نتاع الكار وفما نتاع السومي وفما نتاع الكراهب الصغار والتاكسيات هما حاطينهم 3 اصناف. كي تاخذ صنف يعطيوك ليسته. مثال تاخذ انت صنف مثال هو كيفاش فما 2 مثال كي تاخذ 2 بيرمي 2 كلاس 2 كلاس 2 كلاس 2 كلاس 4 كلاس 5 كلاسات. كي تاخذ الكلاس 2 الكلاس 2 مثال فيه برشا كلاسات، فيه 5 و6 و4 فيه برشا كلاسات. كي تاخذ 3 كلاس 3 فيه برشا كلاسات. كي تاخذ كلاس 1 فيك دونك عندهم 1 2 3 عندهم كلاس 1 وكلاس 2 وكلاس 3. كلاس 1 فيه برشا، كلاس 2 فيه برشا، وكلاس 3 فيه برشا. كان انت مش تاخذ كلاس 1 راك مش تسوقك السميات والوزن الثقيل وندرا شنيا وتسوق المينيبوس. كان انت مش تاخذ كلاس 2 راك مش تسوق السمي والكار الكبيره وندرا شنيا. كان انت مش تاخذ صنف الاخر راك مش تسوقك الكراهب وندرا شنو واحد. دونك ان شاء الله نكون انا جاوبت واحد، وكان فما حاجات غامضه ما جاوبتش عليها ولا ماهيش واضحه اسالوني، خاطر الديكا هذه كل واحد والكان نتاعو معناها الخاصه به. اكتب لي ان شاء الله نجاوبك تحت الفيديو، اكتب لي وان شاء الله نجاوبك. المره الجايه ان شاء الله نحكيو على كيفاش تشتري كهرباء وقداش الكهرباء وقداش تتكلف، واسكو نشتري ديريكت كهرباء ونجم نشتري كهرباء ولا لا. وان شاء الله نكون معناها قاعد نقدم في الاضافه. وميرسي بوكو على تثبيتكم وعلى تشجيعاتكم، يعطيكم الف صحه، وان شاء الله رمضانكم مبروك، وان شاء الله كل عام وانتم حيين بالف خير، وان شاء الله ما نطولش عليكم في فيديو اخر نحكيو على شراء الكرات. تصبح على خير، باي باي.